هل شعرت يوما أن الحب في بيتك كان بابا لا يفتح إلا بكلمة سر؟ ابتسامة مقابل طاعة، حضن مقابل تفوق، رضا مقابل صمت، كأنك تحمل في جيبك قائمة خفية: افعل لتقبل، اخف لتحب، وراقب نفسك قبل أن يمتد بسلام. هذا هو الحب المشروط، حين تربط القيمة بما تفعل لا بما أنت عليه. الجسد يتعلم المعادلة أسرع من العقل، ينكمش الكتف قليلاً، يقصر النفس عند الحنجرة، تفتش العين عن علامة قبول. سؤال صامت: هل يسمح لي أن أكون، أم علي أن أخفي شيئاً آخر؟ في بيوت كثيرة لا تقال الشروط بصوت عال، بل تكتب في الهواء، على طاولة العشاء، في ممر ضيق، في مساء هادئ. طفل يلتقط اللغة الصامتة قبل اللغة المنطوقة، فيحفظ في عضلاته جملاً قصيرة: ابتسم، اسكت، لا تخطئ. وحين يكبر يعتذر قبل الكلام، يضحك وهو حزين، ويطفئ صوته كي لا يفقد الحب. هناك بوصلة عصبية نادرة الذكر يسميها العلماء الاستشعار العصبية، تقرأ بها الإشارة قبل الفكرة. لذلك قد تتبدل نبرتك قبل أن تتبدل فكرتك، ويقرر جسدك الانكماش قبل أن يدلي عقلك بصوته. ليست مبالغة، بل آلية نجاة قديمة أنقذتك يوماً. النبرة تقدم البلاغ قبل الكلمة، والجسد لا يكذب. 3 وجوه معروفة للحب المشروط، ووجه رابع قل من يسميه: الاسترضاء. فون تقول نعم كي لا تهتز الأرض. الانسحاب خطوة للوراء حين يقترب الدفء. التجمد جملة تتوقف في منتصف الطريق. والتمثل أن تصبح مرآة لمن تحب كي لا تفقده، فتتبنى ذائقته ونبرته وأحكامه حتى يتلاشى صوتك رويداً. علامات دقيقة لا ينتبه إليها كثيرون: الميكرو توقف قبل اسم معين، اهتزاز الحرف الأخير حين يذكر التقييم، ابتسامة قصيرة بلا دفء بعد مدح مشروط، بل عريق متكرر قبل كلمة. لا، نقرات الأصابع تحت الطاولة، حرارة راحة اليد عند الدفاع، طقطقة الفك بعد نصيحة لطيفة. ليست عادات عشوائية، بل إشارات تقول الشرط حاضر الآن. أحياناً لا نرث الكلمات، بل الصمت، باب يغلق برفق لكنه يعني الكثير. قائمة ممنوعات غير مكتوبة: لا تغضب، لا تتعب، لا تظهر خوفك. هنا يظهر الغضب المحرم، شعور يمنع باسم اللطف، فيتحول إلى تعب مزمن ونفس مقطوع، لأن ما لا يسمح له أن يقال يبحث عن جسد يسكنه. ظاهرة أخرى مسكوت عنها: عسر تسمية العاطفة، أليكسيثايميا. يتقن الجسد حمل المشاعر، ويعجز اللسان عن تسميتها، فتتحول الأسئلة البسيطة إلى إرهاق غامض، ويصبح أقصر طريق للنجاة هو الصمت. ليس نقصاً فيك، بل درس قديم أتقن الحماية أكثر من الوضوح. في بيوت أخرى تنقلب الأدوار: تحمل دور البالغ مبكراً، طفل يهدئ الأب، يواسي الأم، يحمل التوتر كأنه كبير الأسرة. وحين يكبر يختار حباً يحتاجه أكثر مما يعطيه، يواصل الدور نفسه بوجه ألطف وكلفة أخفى، يسمع داخله همساً: ابقى مفيداً لتبقى محبوباً. وهناك روابط الصدمة: دفء صغير يعقبه امتحان، اقتراب يتبعه انسحاب، فينشأ الإدمان على الإشارة لا على الصدق. وتخلق مديونية الرضا: كلما دفعت ازداد عليك الدين، لأن اللطف المعلق أقسى من القسوة الصريحة. من الثقوب التي لا ترى: التعارض المزدوج، كن صادقاً ولكن لا تزعجنا، تكلم لكن اختر كلمات لا تهز أحداً. شروط متناقضة تربك البوصلة:
فيؤجل الجسد اللقاء ويتقن بطولة الانسحاب. في الظل يعمل العهد الخفي، عقد غير مكتوب: أطيع لتظل تحبني، وأذكرك لاحقا بما قدمت. يولد سخطا صامتا، لأن القلب لا يحتسب الحب في دفاتر الديون، وإذا طال العهد صار الحضور ثقيلا، والحب يختبر بدل أن يعاش. وقانون المقارنة يعمل في الخفاء: أخ المثال، أخت العقل، والوسط السلام. أدوار تمنح بلا اتفاق، فيتشكل نص داخلي: تميز لترى، أو اختف لتنجو. ومع الوقت تتحول الأدوار إلى هويات، بينما هي أقنعة. ولماذا لا نرى الشرط إلا متأخرا؟ لأن بعضنا يطور تعاطفا دفاعيا، يقرأ مزاج الآخرين بسرعة لتجنب العاصفة. مهارة لامعة، لكنها تستنزفك إن صارت بديلا عن الحقيقة. ستعرفها حين تضحي بوضوحك لتحفظ العلاقة مرارا بلا شاهد. يقول الإمام الغزالي: القلب وعاء، فإذا امتلأ بالشرط ضاق عن الحق، والمحبة في أصلها سعة لا شرط فيها. فإذا صار الحب امتحانا، أهين القلب باسم الحذر. وإذا عاد الأصل إلى مكانه، وسع الصدر بالصدق، وكفت كلمة هادئة: أنا هنا كما أنا، لفتح نافذة للهواء. علم الأعصاب يذكر بحقيقة تهمل كثيرا: الجهاز العصبي يفضل المألوف على الحقيقي، ولو كان المألوف مؤلما. لذلك نعود إلى النمط القديم تلقائيا، لأنه معروف، والنجاة القديمة تبدو آمنة. ولو سرقت منا نفسا طويلا كان يمكن أن يكون لنا، والخوف هنا لا يريد إخافتنا، بل يظن أنه يحمي الحب فيخنقه دون قصد. توجد مساحة مرنة يسميها الاختصاصيون نافذة التحمل، داخلها نصغي دون أن نغرق، وخارجها إما نندفع أو نتجمد. الهدف ليس قفزة بطولة، بل توسيع بطيء لحدود النافذة. نفس أطول قليلا، اسم أوضح للإشارة، وقفة تسبق نعم بنصف ثانية، تفاصيل صغيرة تغير إيقاع العمر. جرب خريطة عملية نادرة الذكر: سمي، تنفس، أبطئ الرد، اختر جملة جديدة، سمي الإشارة بالاسم. هذا خوف فقدان الحب. تنفس دورة كاملة حتى أسفل الصدر، أبطئ الرد بنصف ثانية، ثم اختر جملة تقابل النص القديم، بدل أحب عندما أنجح، أرى وأنا أتعلم، بدل لا تخطئ، أتنفس حتى حين أخطئ، بدل أسكت كي لا تخسر، أهدهد صوتي ولا أخسره. ولأننا نحتاج مقياسا واضحا، فهناك اختبارات سلام صامتة تكشف إن كان المكان يسمح بحب بلا شرط. قل لا قصيرة بلا مرافعة، راقب ما يحدث لنفسك، اعترف بخطأ صغير بلا دفاع. هل تبقى محترما؟ اطلب مساعدة بسيطة. هل يثقل الجو أم يلين؟ إذا ضاق المكان بهذه الاختبارات، فالنص القديم ما زال يكتبك. لماذا ينتكس البعض عند أول مدح مشروط؟ لأن النبرة لا الكلمة هي ما تقرأه البوصلة. اللطف المعلق يربك الاستشعار، العصبية أكثر من القسوة الصريحة، فتضيع الإشارة: هل أنا محبوب أم قيد التجربة؟ وهنا يفضل المألوف على الصدق، وينهزم اللقاء قبل أن يبدأ. يتكلم الجسد بخرائط دقيقة: الحنجرة تحفظ لا المؤجلة، الحجاب الحاجز يمسك خوف الامتحان، الضفيرة الشمسية توثق مديونية الرضا، لوح الكتفين يحميان قلبا ينسحب قبل أن يراه أحد، الفك يطحن كلاما لم يجد طريقه، كل نقطة فيك تحمل سطرا من الحكاية. ولكي لا يصير الحديث عبئا، تذكر أن المطلوب جرعات أمان دقيقة.
نفسان أطول في موقف واحد، كلمة صادقة بصوت منخفض، استراحة صمت قبل الرد. هذه ليست حلولاً سحرية، لكنها تغير اتجاه المركب درجة بدرجة نحو ماء أهدأ. سيقول بعضهم: تأخرت، تربيت على ذلك منذ زمن. لا بأس، الزمن لا يمحو الأثر، لكنه يعلم الإيقاع. كل مرة تسمي ما يحدث، تتراجع خطوة من شرط قديم وتتقدم خطوة نحو صدق جديد، ليس لأنك صرت حديداً، بل لأنك صرت أوضح. مقابلات تعيد ترتيب الداخل، المكان من قاعة الامتحان إلى ساحة الشهادة، اللغة من أستحق إلى أنا أرى، العلاقة من رضا يشترى إلى حضور يهدى، الإيقاع من نفس مقطوع إلى نفس يكتمل على مهل، النية من إخفاء الذات إلى رفق صادق بها. سؤال مهم: ماذا لو صار الخطأ فعل قرب لا فعل فراق؟ حين يسمح لك أن تخطئ، يبقى الجسر ويطول النفس، لأن الحب بلا شرط لا يساوم على الصدق، بل يسنده، وهذه مفارقة تحفظها الأجساد قبل العقول. ولكي ترى الفرق عملياً، لاحظ نقطة التحويل. حين تسمع مدحاً يطالب بامتحان جديد، قل في داخلك: رأيتك، ثم أعد الجملة إلى أصلها: أنا موجود ولست مشروع إثبات. نصف ثانية من الوضوح تعيد لجسدك بوصلة فقدها طويلاً. وأخيراً، الحب الذي خفته لأنه كان مشروطاً هو نفسه الذي يشتاق أن يعود إلى أصله، واسعاً، صادقاً، يسند ولا يساوم. فإذا سمعت اليوم شرطاً يتقدم باسم المحبة، دعه يمر، واسمع وراءه النداء الذي تعرفه منذ الطفولة، نداء الجسد حين يقول: أحب بلا شرط كي أتنفس، أحب بصدق كي أهدأ، أحب كما أنا كي أعود إلي. وسؤالي لك: ما الجملة غير المنطوقة التي كتبتها عائلتك في جسدك؟ وهل حان وقت مسحها لتفتح للهواء طريقاً أطول؟